الخير عليكم احبابي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم كامله بخير وعلى خير. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده وتكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. ايوا كما كتشوفوا خالتي اليوم هي اللي مشاركه معكم الصباح كنخلطوا العلف البهيم، دايرين النخاله مع الشمندر وكنعطيوها البهيم يعطيو البقره والعجل. كما شفتوا في الاول ديال الفيديو ان شاء الله غنشارك معكم واحد الدواء زوين بصراحه، كيقوي المناعه ومزيان بزاف بزاف الناس اللي عندهم الكحبه والناس اللي بصراحه تكون فيهم ديك الكحبه اللي خاويه، مزيانه ليهم هاد الوصفه هذه. بقاو معايا في الفيديو باش تشوفوا معايا الوصفه. ويا حبابي كيف ما كتشوفوا دابا راني عجنت الخبز هو خمر، غادي غير نشعل عليه الفران وغادي نطيب الخبز والغدا حتى هو كيطيب. دابا غنمشيو للوصفه. ايوا يا حبابي كيف ما كتشوفوا غادي نشارك معكم واحد الوصفه زوينه بزاف صراحه للكحبه. الناس اللي كيجيهم الكحبه دابا الوقت بدا كيبرد، وكاين الناس اللي كتجيهم ديك الكحبه اللي خاويه، هذيك الكحبه اللي خاويه هذيك هي اللي صعيبه، كتجيب لبنادم حبل وبونت كيف ما كنقولوا. صافي كتسوس الضلوع بصراحه كيتساسوا. شي تكحبي كحبه عامره وما تكحبيش ديك الكحبه الخاويه كتحسي ضلوعك كيتساسوا والريه ديالك كتساس. انا هاد الوصفه هادي دائما عندي في الدار، دائما كنستعملوا علينا حنا الكبار، ولا بحال الا مرض ديال شي واحد في ولادي كنصايبها. انا بلا يكون مرض خاصني نصايبها. دابا ملي كيبرد الحال كنصايبها وكنخليها ليا بحال في الدار. فيما شي واحد بحال مرض كتعطيه عوايشق، كان شي واحد كبير تاخدي عاشق صغيره، كان شي واحد صغير كتعطيه غير نص عوايشق ولا غير راس ديال المعلقه. صافي راه مزيانه هذيك، الله يجعل البركه. والحبه السوداء كتعالج بزاف ديال الامراض، منها الدوخه، منها الشقيقه ديال الراس، منها كتعالج الالتهابات من البرد والانفلونزا ديال الروماتيزم، كتعالج منع التبول لا ارادي عند الاطفال، وكاين حتى الدراري، كاين حتى الناس الكبار حتى هما كيكون باقي عندهم هذا التبول لا ارادي. كاين بزاف الحوايج، وتا الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا في الحديث ديالو في الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السامة. يعني في الحبة السوداء راه شفاء لأي مرض إلا الموت، يعني إلا السامة راه هي الموت. واليوم غنشارك معكم هذه الوصفة هذه، كنتمنى تجربوها بصراحه راه هي زوينه. وهذه الوصفه راه ديال الناس القدام، راه ماشي ديالنا حنايا اللي يلاه درناها، يعني ديال الناس القدام. وحنا كنا كنستعملوها بزاف في دارنا، ومني جيت لداري كنديرها انا بزاف لوليداتي. صافي من بعد غادي نزيدو على هاد السانوج هذا وغادي نخلطو مزيان، وغادي نديرو في واحد القرعه. صافي غادي نسد عليه. الناس الكبار يقدر ياخدوا معلقه في الصباح من يفطروا ومعلقه في الليل. وبحال الوليدات الصغار ولا هذا تعطيهم غير معلقه صغيره، ولا اللي ولدو صغير بزاف تعطي غير راس ديال المعلقه صغيره صافي، ما تكثرش ليهم بزاف. ايوا حبابي هذه هي الوصفه ديالي انايا اللي كنعتمد عليها بزاف الصراحه، لا لينا حنايا الكبار ولا حتى لوليداتي الصغار. والصراحه هي راه مذكوره في القران، الحبه السوداء مذكوره في القران،
ونتبعوا غير الدين ديالنا، راه غادي يورينا بزاف الحوايج. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوليش من لايكات، ودعموني بالتعاليق ديالكم والمشاهدات ديالكم، وخليوا لي شي تعليق زوين ولا خلي تعليق كيفاش جاكم الفيديو الا عجبكم الفيديو ديال اليوم. والناس اللي يلا دخلوا جداد، الا شفتوا القناه ديالي وعجباتكم فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وخليوا لي لايك وتعاليق ديالكم. وشكرا لكم بزاف بزاف، وكنتمنى نكون فتكم بهذه الوصفه هذه. موعدنا ان شاء الله الفيديو الجاي. والسلام عليكم.